شو بدي اعمل بخالته؟ شو بدي اعمل بخالته؟ خالته ضاعت شحاطتي، تعي دوري لي عليها. له يا خالته له، وين ضاعت شحاطتك؟ تعال ندور عليها، تعال حبيبي تعال. يلا خالي يلا تعي. خالته هون ملان شحاطات، انت شحاطتك كيف شكله؟ كيف شكله؟ مثل شكلك خالته. خالته عم بمزح معك، شحاطتي ما ضايعة، عملت فيكي مقلب. والله شو خالته، وليه على قطاطك شقدك مهضوم. لك انت بكره بدي افتح لك قناة على اليوتيوب، بدي اشهرك بكره، شقدك بندوق مبندق. شفتي كيف؟ شفتي كيف؟ واحد قال لمرته اسمعي ولي، انا الزلمه هون وكلمتي اللي بدها تمشي، فاهمه؟ قالت له مرته شو يعني هذا الحكي ولا؟ قال له وهو متحمس، يعني امتى ما بدي اشطف بشطف، وامتى ما بدي بمسح، وامتى ما بدي بطبخ، مش كل شي بكيفك بالبيت هذا.